السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان المتتبعين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله كلشي يكون مزيان وكلشي يكون بخير. الإخوان، جيت عند واحد السيد صاحبي، الله يعمرها دار، بحال السيد بحال خويا. سبق ليا دوزت عنده ال permis الصغير، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نعاود عنده ال permis الكبير. جيت عنده مسكين هنايا وقلت علاش ما نقسم مع الاخوان ديالنا المتتبعين هذه المعلومة هذه. حنا الحمد لله ما كان اي حاجة كنقسموها مع المتتبعين ديالنا، حتى هذا الشيء هذا غادي نقسموه مع الاخوان ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. الاخوان اللي عنده شي مشكل، شي permis، ولا باغي يدوز هاد كود السياقه، هاد السيد راه مساعد، الله يعمرها دار، يتساعد معك في اي معلومة وفي اي حاجه. والسيد راه في شكاية الاخوان، عنده مدرسه مزيانه، طوموبيل هانتوما كما كتشوفوا الطوموبيل مزيانه الحمد لله، ما فيهاش المشاكل في ال vitesse، ما فيهاش المشاكل في شي حاجه. كيتلقاك السيد مريقل ناضي كندي الحمد لله. جميع اللي دوز عنده ال permis الاخوان راه ما كيسقطش، وهذه شهادة لله، ما غاديش ننافقوه غير باغي نديروا ليه هذا الفيديو ولا شي حاجه. هذا السيد راه صاحبي بحال خويا كنعرفو، راه الله يعمرها دار. اللي عنده شي سؤال وباغي شي معلومة على هاد كود السياقه، ولا ماشي ليه شي permis ولا شي حاجه، ولا مودر شي permis ولا كذا، يتصل بهذا السيد، راه يعطيه معلومات الكافيه اكثر مني انايا. هو راه في هاد ال domaine هذا راه تبارك الله عليه، عنده المدرسة مزيانه، عنده الاساتذة اللي خدامين معاه، الاستاذات اللي خدامين معاه مزيانين صراحه، كيشدوا المواطن بخاطر ديالو، كيتعاملوا معاه بما يرضي الله. انا غادي نخلي لكم النمرة ديالو الاخوان في اسفل الفيديو، اللي خاصو اللي باغي شي معلومة على هاد كود السياقه اكثر يتصل به. وراه كيتواجد الاخوان في الطريق الرئيسية ديال الصويره، تفتاش بالضبط الاخوان، النواحي ديال الصويره تفتاش بالضبط. اللي باغي يدوز عنده شي permis ولا باغي شي معلومة على هاد كود السياقه يتصل به، واللي يجي عنده الاخوان وراه عنده ثمن الحمد لله مناسب ديال المواطن ديال الدرويش، وكيعطيك تسهيلات الحمد لله، وكيتعاون مع المواطنين. والله العظيم راه شهادة لله هذه بدون افتخار. اتصلوا به الاخوان، راه هذا السيد راه مزيان. اللي عنده شي مشكل في شي permis ولا باغي يدوز هاد كود السياقه وكان في هاد النواحي ديال الصويره هنايا وباغي يجي، راه كاين فين تبات، كاين فين كلشي الحمد لله. والله العظيم راه عنده الدار الحمد لله، كاينه الدار تحت المدرسه، كاين فين تبات، كاين امانه الله حتى تشد ال permis ديالك، لا ال permis الكبير ولا ال permis الصغير. هاد السيد راه مزيان، انا غادي نحط لكم النمرة ديالو هنايا، واللي عنده شي حاجة او شي مشكل ولا شي حاجة يتصل به وهو يعطيه معلومات اكثر. بارطاجيو الفيديو الله يجازيكم.